السلام عليكم وهنا معاكم فيديو النهارده هنتكلم فيه عن 10 كلاب كنت اتمنى ان هم يكونوا موجودين في مصر، او كنت اتمنى ان انا اشوفهم وجها لوجه. لو كانوا موجودين في مصر. اول سلالة كنت اتمنى ان انا اشوفها او تكون موجودة في مصر هي البوردر كولاي او البوردر كولي. اذكى سلالة في العالم، واحدة من اقوى الكلاب في الرعي. كنت اتمنى ان انا اشوف الكلب ده او يكون موجود في مصر. الجاينت شناوزر كلب جامد جدا جدا جدا. آه بيتأصله ساعات ودانه وساعات ما بيتأصلوش ودانه. لما اتعمل له جرومينج صح او يتأصله شعره بطريقة صحيحة بيبقى كلب شكله تحفة، من اكتر الكلاب السوداء اللي انا بحبها شخصيا، وواحدة من اقوى السلالات في الحراسة. البول تيرير انا عارف ان هو موجود في مصر، انا شفته مرتين، ما شفتوش وش الوش يعني. بس انا شفت بس كان في فيلم زمان اسمه تقريبا كذلك في الزمالك ولا حاجة زي كده، كان موجود الكلب ده في الفيلم. انا شفته كان محبوس في البلكونة او حاجة زي كده. الحاجة التانية ان انا شفت بوست في 2017 كان في واحد عارض الكلب ده للبيع. كان ذكر، بس انا عمري ما شفت او سمعت ان هو موجود نتي او في خلفة منه او في انتاج منه. كلب حلو جدا، انا بعشق الكلاب اللي تنفع للحراسة وتكون صغيرة في الحجم. البول تيرير شكله مختلف جدا، وكنت اتمنى ان هو يبقى موجود في مصر او ان انا اشوفه يعني شخصيا اتقابل معاه. اطول كلب في العالم الايرش وولف هاوند يعني اطول كلب في العالم كسر الورد جينيس ريكورد كان جريت دين، ولكن اطول سلالة في العالم هي الايرش وولف هاوند. ما اعتقدش ان هي موجودة في مصر، كنت اتمنى ان انا اشوفها. آه، انا عارف ان الموضوع ده بقى هيخليني اتخانق مع ناس كتير. ناس كتيرة مش هتبقى مبسوطة باللي انا هقوله، بس البيتبول الاكس ال او البيتبول الكبير جدا. انا عارف ان في ناس كتيرة جدا عندها بيتبولات حلوة جدا وعندها معلومات عن البيتبولات اكتر مني انا شخصيا، ولكن البيتبولات اللي انا شفتها في حياتي عمري ما شفت بيتبول زي كده. البيتبول الكبير قوي الاكس ال الجاينت ما شفتوش في مصر، ما سمعتش ان هو موجود في مصر. في احجام كبيرة، ولكن مش الاحجام دي، مش بتاعت هالك خالص. الشولو اتس كوينتلي الكلب المكسيكي. انا مش عايز اربيه في يوم من الايام. فكرة ان يكون كلب من غير شعر بالنسبة لي مش منطقية قوي، ولكن كلب اتمنى ان انا اشوفه واطبطب عليه، يعني تبقى حاجة كويسة ان انا اشوفه عن قرب او اشوفه في الحقيقة. كنت اتمنى ان حاجه زي كده تكون موجوده. البوربل، ما شفتش بوربل قبل كده. الماستيف الافريقي واحد من اقوى كلب قوي جدا جدا جدا، وشكله يعني كل صورة ليه او كل فيديو بشوفه ليه احس ان هو قد ايه سلالة عظيمة وقوية وتنفع جامد جدا للحراسة، ولكن انا ما شفتهاش قبل كده. الافغان هاوند من الكلاب السريعة جدا من عائلة الهاوند، زيها زي الجراي هاوند والسلوكي والويبت. حجمها كبير، شعرها طويل، شكلها مميز جدا جدا جدا. لو موجودة في مصر اعتقد ان في الشوهات هتكسر الدنيا يعني. البلود هاوند من السلالات اللي انا دورت عليها، لان انا حاسس ان لو الواحد جاب بلاد هاوند هيبقى هو الوحيد اللي في الكوكب اللي معاه بلاد هاوند. كلب جامد جدا، حنجرته قوية جدا وصوته خشن جدا في الهوهوة بتاعته، ومناخيره ومش واحد من اقوى، هو اقوى مناخير في العالم في حاسة الشم. كلب عظيم جدا، وكنت برضو اتمنى ان هو يكون موجود في مصر، او على الاقل ان انا اشوفه وش الوش. برضه الاولد انجلش شيب دوج، الكلب ده شكله يعني جميل جدا. انا معرفش يعني مين اللي هيسرح له كل يوم او مين اللي هيعتني بشعره، ولكن من الكلاب اللي انا نفسي تكون موجودة في مصر.
كلب جامد جدا، كلب سينمائي، كلب فيه سيلبرتيز كتير جدا بيهتموا باقتنائه، عشان هو كلب يعني يلفت انتباهك بشكل كبير جدا. ما اعتقدش ان انا شفته قبل كده. وانا عارف ان هي لستة العشرة، بس معانا رقم 11 ما قدرتش امسك نفسي، هو الارديل. الارديل واحد من احلى كلاب، واحد من اذكى كلاب. ان شاء الله قريب جدا اعمل له فيديو اشرح ايه كلب الارديل ده بيعمل ايه، ان شاء الله قريب جدا. بس لو انت تعرف اي حد عنده اي سلالة من اللي انا قلتهم دولت، يا ريت تقول لي في الكومنت، وتقول لي انت شخصيا نفسك ايه السلالة اللي تشوفها على الطبيعة وتكون موجودة في مصر، وللأسف هي مش موجودة. قولوا لي تحت في الكومنت. وده كان فيديو النهاردة، يا رب يكون فاتكم وعجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك، سبسكرايب، فولو على الفيسبوك والانستجرام والتيك توك، واشوفكم في الفيديوهات اللي جاية. وكل سنة وانتم طيبين. السلام عليكم.